السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كيكو بخير. رجعنا لكم مقطع جديد وفيديو جديد. اليوم راح اسويلكم شلون تسوون طقه مثل هذا. Okay شباب، رجعنا لكم. هسه راح نفتح البراغي مال الجنطة. Okay، نفتح الجديد. لا، بعد نفتح، لازم نفتح البراغي. هذا واحد وهذا الثاني، هذا فتح مفتوح كان من زمان. وبعدين ثلاث براغي، اربع براغي هنا راح افتحها اطلع لكم. البراغي، راح افتح لكم القبق مال الجنطة واقول لكم شلون تسوي الطقة وشلون ترتبها. فتحنا يا ولد، فتحنا القبق. بس انا ارايكم الماكينة ما شاء الله يا ولد، قولوا الحارة باردة. Okay، بس هذه ارتي كاميرا ولد مرضتني يا ولد. بس ثواني ثبت كاميرا ورجع. Okay، رجعت. راح هذا ما يبين الكاميرا، مشكلة. خلنا نشيل الكاميرا بيدي يا ولد. بعد ما الكاميرا شلون مخليه على مو شنو، امود اثبت الكوكان على الموبايل هنا، مو هيك يبين. ثبته هنا ويتقرقع. هذا يا ولد السوبر من يصيحوا له. هذا مو الماكينة، الماكينة ما عليك بيها وما عليه اثر، كل اثر. باعوا يا ولد، يصير تحت الكفر. هذا الكفر شوفوه، هذا خلنا نراك فيها مرة ثانية. هذا شوفوه، هذا مال البطل. هذا ما عليكم بيها، هاي الصوندة ما عليكم بيها، وهاي الصوندة ما عليكم بيها، هاي اصلا ما تدخلون بيها. هو هذا شوفوا راس البله، هذا اللي يطيق طلقه. وهذا شوفوا هذا الصوندة، هاي تفتحوها، راح افتحها قدامكم. انا مسويها يبيها من هو بيها يا ولد، اكو بيهن يا ولد. لا حد يقول تدمر دراجات العالم ولا هاي. اكو دراجات ما بيها مثل هسه هاي، الله شاهد هاي ما جت وياها. هاي يا ولد شوفوا تصير واشر. شلون اقول لكم، انا رايكم شنو هذا؟ شوفوا هذا الصوندة اذا فارغة الطق، واذا بيها اكيد يجي واشر. شلون يجي الواشر؟ نفس الصوندة تجي فوقها حشق. شلون هاي باعوا باشا حالكها نفسها حديدة، وين تجي؟ تجي صغيرونة، تجي يحطوها بالصوندة هنا عمود شنو تمنع الفاصلة والطقة. انا بعد ما اطق صار انصف وصلت كاتب وصلت ولد ان شاء الله. هذا صار قبل يومين غسلتها المقطع لسه ما غاسلها. Okay، تيجي شلون يعني صوندة بنصها الثانية صوندة، او تجي حديدة او تجي لها لون مرات تمنع الفصلة. انا فتحتها لقيتها ما بيها. وشلون اذا سويتها وما صارت؟ هسه اقول لكم. هسه نقول سويناها، بس تشيل هذا الولف. راح ادور لكم من اليوتيوب واشوفكم شنو الشيء الزرعية مالتها ويصير حلو. اشكلها وراح اراويكم، اشغلها قدامكم واشوفها. ما مسيطر. هذا لا انفتح يا ولد، هذا لا انفتح ومشتغل دراجة ما عليه، ما يأثر، بس شنو يطلع صوت الماكينة قوي. يعني شلون هذا، شلون يقول يعني كاتم، شلون صالنصة، يعني بدون صالنصة تصير باعتباره. جربوا، انا مجربها. حلو حلو. كابريتر ان شاء الله راح اسويلكم شرح شلون تشترون دراجة تسويها سوالف. راح اشغلها قدامكم واشوفكم اياها، بس ما راح اطق بيها حيل، لان شنو؟ لان اهلي جوا، يعني خاف يحجون. okay، راح اشوفكم شلون الطقة. انا صورتكم مقطع، هذا شو اطلع بالشاشة، خير الشاشة وبداية الشاشة، شلون الطق، طلع نار ولهبة نار وطقة كسريها وتطق. هسه راح اشغلها لكم وشوفوها. يا ولد كون دراجة sound جيت بيها يا ولد حامية، كلش حامية ال sound. ال sound طبيت شو صورت مقطع، راح اشغلها وسمعوا طلقة. هاي مو طلقة يا ولد، اذا صارت هيك عندكم باعوا باعوا، انا اصورها لكم. بعد يا ولد الضغط طق طق طق. هاي لازم فيها حيل وتخليها تشل. يعني شلون تشل؟ اكو ناس ما تعرف شلون تشله، واحتراماتي يعرفون، انا بس اعطي طرائق ونصائح على الدراجة، وان شاء الله راح اشوفكم مقاطع. تدوس مدري تسوي تشل، يعني نقول هد اسكليتر وخليها واحدة تمشي الطق، بس شنو شوية شوية لما تحمى حيل عقب الطق. ان شاء الله بدلت بيها قبل يومين.